السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في قناة حلويات سهلة وسريعة. في فيديو اليوم ان شاء الله راح نقدم لكم وصفة بزاف بنينة واقتصادية، وفي ربع ساعة ان شاء الله تكونوا ديجا كملتوه طيبتوها وتاكلوا فيها. هذه الوصفة اللي هي سفنج البيض، سفنج هذا تاع بكري، راح نعطيه لكم مقادير مضبوطة. هنا عندي زوج بيضات، ضفت عليهم هنا رشة ملح ونخلطهم. هنا ما نحتاجوش لا خلاط لا حتى شيء، بالفرشيطه نخلطه بكل سهوله وراح يجينا بزاف بنين وخفيف. هنا بعد ما خلطتهم راح نضيف عليهم هنا 3 مغارف نتاع زيت مغارف معمرين مليح. انا هنا نمد لكم الكميه تاع زوج بيضات، وانتم جربوها بهذه الطريقه ومن بعد تقدروا تضاعفوا المقادير. ضفت عليهم هنايا 3 مغارف نتاع حليب ولا نصف فنجيل، والحليب تقدروا تضيفوا شوي اكثر معليش. هنايا راح نضيف عليه السميد بعد ما كنت خلطتهم. السميد هذا كما راكم تشوفوا فيه هنا في الفيديو، السميد متوسط، السميد اللي نعجنوا به ماهوش تاع المقروط هذاك المتين. ضفت عليه هنا واحدة خميرة كيميائية ونبدا نخلط هنا هذاك السميد مع البيض مليح. وهنا هذاك الكاس نبقى نضيفوه بالتدريج. هنا كل وحده بحجم البيضه تاعها، تقدروا تضيفوا كاس كامل تقدروا ما تضيفوش كامل. دوك تشوفوا معايا القوام نتاع الخليط هذا. هنا بعد ما خلطته انا هنا ضفته كامل، وانتم كل وحده كما قلت لكم والبيضه تاعها. واذا هنا لقيتوا العجينه نتاعكم نشفت شويه تقدروا من بعد تضيفوا لها شوي حليب. هنا كما راكم تشوفوا درت الزيت يسخن ونغطس هذيك المغرفه في الزيت بما يلصقش معايا، ونعمر مغرفه. هنا اللي تحبهم حبات شويه صغار وما يكونوش متان بزاف دير نص مغرفه. انا هنا كما راكم شفتوا في الفيديو جاوني شوي خشين. هنا كما راكم تشوفوا ندير المغرفه هذيك في الزيت ونحاول نرققهم شويه باه ما يجونيش متان بزاف. كما راكم تشوفوا يعني هنايا معايا راح نتحضرهم بكل سهوله. انا يا ما داوش مني حتى ربع ساعه كانوا ديجا طايبين وواجدين. هنا كما راكم تشوفوا راني نحضر فيهم وراني نقلي فيهم. الزيت هنا النار تكون هنا متوسطه هكذا باه يطيبوا لكم مليح من الداخل، ونبقاو نقلبوا فيهم على كل الجهات بهذا الشكل حتى يتحمروا معنا مليح وياخذوا معنا اللون الذهبي. ماذا بيا ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه، صدقوني راح تعجبكم بزاف. وخلونا رايكم في التعليقات، واللي تحب تنشر في الجروب نشوفوا تطبيقها للوصفه هذه. هنا نحطهم فوق الورق المصاص هكذا باه يتنحلهم شويه هذاك الزيت، ومن بعد تشوفوا طريقه التقديم. هذا هو السفنج تاعنا تاع البيض بعد ما قليته. راح كما قلت لكم نكمل نقلي كامل الكميه ونشوفوه من بعد في طريقة التقديم. هنايا كملت، هذه هي الكمية اللي حضرتها بزوج بيضات، بصح هنا جاوني شوية كبار، يعني اذا درتوهم صغار راح يديروا لكم كمية اكثر من هذه. هنايا بعد ما بردوا شوية راح نرش عليهم هنايا السكر قلاصي. وهنايا هذه العجينة ما يجيش فيها السكر الداخل، يعني لازم تديروا لها من بعد السكر. وهنا رايحه نحل معاكم حبه، يعني شوفوا الشكل تاعها من الداخل روعه، والبنه يعني ما نحكي لكمش. ماذا بيا تجربوها وتذوقوا البنه تاعها وحدكم. شوفوا هنا كيف راكم تشوفوا يعني روعه. وهنا اللي يحب الحاجه الحلوه بزاف كيما حنا نرمدوه كامل في السكر بهذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. انا نرمد الحبه كامل باه تجيني بنينه، لانه العجينه هذه ما فيهاش السكر. هذا هو شكلها. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو وتبعتوه للنهايه. وماذا بيا تجربوا هذه الوصفه راح تعجبكم بزاف. شكرا على المشاهده، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.